ازيكم؟ عاملين ايه؟ تعالوا نتكلم النهارده في حاجة مهمة جدا. الشك. الشك بين الراجل والست. الشك ده عامل زي السوس، يفضل ينخور في حياتك كده، ما يبقاش كده بيجي بقدم خير ابدا عندك. انتي دلوقتي بتشكي في الراجل. طب الراجل ده طول ما انتي لو هو مش بيخونك، طب ما انتي حاطه ضغط عليه ومعصباه وموتراه، فهيتغير ازاي؟ انتي طول الوقت بتشكي فيه، فبالتالي هيفضل طول الوقت متعصب، طول الوقت متنرفز، كاره البيت وكاره حياته. طب ولو بيخونك؟ لو بيخونك مش هيتغير. مش الشك هو اللي هيغيره، مش الشك هو اللي هيرجعه عن الخيانة. فاهمة قصدي؟ لا، الراجل الخاين بطبعه مش الشك هو اللي هيخليه ضميره يتأنب، وايه ده انا بعمل كده ازاي وبخونها كده ازاي، لا دي مراتي حبيبتي. الخاين خاين بطبعه، ده بيبقى طبع فيه، عمره ما بيتغير. ما اعتقدش ان في حد بيخون ويرجع عن الخيانه ويقول بقى انا خلاص هتوب وارجع الى الله وما يرجعش تاني للطريق ده. انت بقى هتفضلي عايشه تحت ضغط الشك ده لحد امتى؟ هتفضلي طول الوقت تقولي لنفسك يا ترى هو بيعمل ايه؟ يا ترى هو بيروح فين؟ يا ترى هو بيتكلم مع مين؟ طول الوقت شاتنج مع مين؟ طول الوقت بيبعت رسائل مع مين؟ هتفضلي امتى لحد امتى في الضغط ده؟ هل بقى الست شايفة نفسها إن هي مش كفاية؟ هل أنت شايفة نفسك مش كفاية؟ مستنية الراجل يجي يحطلك الكريزة اللي فوق التورتة في حياتك؟ هل أنت مش مؤمنة بنفسك ومش مؤمنة بقدراتك؟ الحب مش كريدت كارد هتسحبي من حبيبك الأمان اللي هو عايش فيه بالباسورد اللي أنت عارفاها بشكك وغيرتك. الحب مش ضعف، مش الستارة بتاعت الشك والغيرة هي اللي هتخبيكي وتخليكي تداري من نفسك ورا نفسك. انسفي كل شخصية وكل نسخة منك بتتأذي. لازم الست تنسف الشخصية دي جواها. لازم ما تحسيش دايما انك عايشة في دور الضحية وان هو لما يشوفك بتموتي علشانه وغيرانة وكل شوية تك على الموبايل، افتح الباسورد يغير الباسورد، غيرت الباسورد ليه؟ افضل ملحقاه، بصي بيبص ازاي، مفتش في جنبه. المحققة اللي هي تحسي ان هي عايشة في دور البرفيوم غيره ليه؟ تسريحة شعره جابها على جنب ليه؟ الشوز دي بدلها ليه؟ بس يبقى هو كده في حاجة غلط. الوان لبسه ليه؟ وتحسي ان انت قاعدة متربصة. لا، كده انت بتسلمي كل يوم على حتة جواكي بتقولي لها اخبارك ايه؟ متي امبارح؟ مت. يلا انتم السابقون ونحن اللاحقون. خليه يحس ان انت شفافه، خليه يعدي من خلالك، مش يتكعبل فيكي ويتكفي على وشه وتحسي ان حياتك بقت جحيم بسببك بايدك. ده ايه ده؟ ده ايه الحياه الغم دي؟ ما هو هيقول كده، هيقول ايه الحياه الغم دي؟ انا مش عايزه اعيش في التوتر والكآبه دي، صح ولا لا؟ ايوه، اعقلي يا حبيبتي، اعقلي يا بنت الناس، اعقلي واعرفي قيمتك. لازم تكوني عارفه قيمتك كويس. اللي عارف قيمته مش بيتساب ولا بيتخاف انه يتساب. زي كده ما ربنا قال وفي انفسكم افلا تبصرون. طب انت لو ما عرفتيش قيمه نفسك هتعرفي قيمه غيرك ازاي؟ ما تسيبيش الشك يعمر ويعشش جوه قلبك. حقيقي لازم تكوني عارفة قيمة نفسك واعرفي ان اللي عايز يسيب هيسيب. الحب مش فرض، الحب ده رزق. ولو العلاقة دي مش ليكي مش هتعيش. يعني يا نكدية افرحي. ما تبقيش ست نكدية، هيطفش منك والله. مش هتستفيدي حاجة ان انت عمالة تعلقي كل مشكلة اصل بغير عليه، اصل بموت عليه. هيطفش والله، مش هيستنى معاكي. خليكي مؤمنة بنفسك وواثقة في حالك
وعارفة إن كل شخص مخلص ربنا هيديله على قد نيته. عمر ربنا ما هيضيعك وانت إنسانة مخلصة. إنما انت بقى لو شاكة في نفسك أو حاسة إن انت ما بتحبيهوش وعاملة كل الهالة دي حواليه عشان تعملي جو بقى في علاقتك معاه، يبقى انت بتضحكي على نفسك. انت عايزة تعملي مشاكل وخلاص، يبقى هي دي الست النكدية. ما هو انت تعرف النكدية مش من النكدية منين؟ تفتكري ها ايه تعريفك للست النكدية؟ يعني اعتقد شكاكه طول الوقت، غيوره طول الوقت، زنانة طول زنانه الوقت. طول الوقت. انت فين؟ انت رحت فين؟ انت جيت منين؟ عملت ايه؟ كلت ايه؟ شربت ايه؟ سافرت فين؟ وما بيبقاش زن ما زن بيبقاش زن. عمل حاجة. طب مم. خليه يعمل حاجة يعني. طيب خلي امسكي عندك عليه دليل حاجة. يعني امسكي عليه حاجة امسكي عليه حاجه يا وساعتها بنتي. تصرفي. طبعا احنا بنتكلم بقى عن الرجاله اللي هي الكيوت البريئه، مم. يا اما المحترمين قوي، يا اما اللي اللي بيعرفوا في كوكب يخبوا. تاني دول. لا اللي بيعرفوا يخبوا قوي قوي ايوه. قوي، اللي هو هي خايفه الست من اللي بيعرف يخبي قوي ده. سيبيها على الله حبيبتي. سيبيها على سيبيها الله، على ربنا الله. مش هيضيعك. خليكي ناصحة وما تبوظيش حياتك بالشك والغيرة. خليكي متفائلة، تفائلوا بالخير تجدوا. تجدوه.